السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ هايا ان شاء الله تكونوا بخير. صحة رمضانكم، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير يا رب. اليوم جبت لكم طاجين تاع البرقوق. غادي نغدي هنا بسم الله. درت المشماش، زدت عليه الزبيب. كل يوم نديرو حاجة جديدة، ماشي نقعدو غير في نفس الماكلة اللي نديروها نعاودوها. فرحي العائلة تاعك، الزوج تاعك، كي ديري حاجة هكا جديدة يفرحوا، عندك اجر. مادام انتي واقفة في الكوزينة والاجر يطلع، surtout في هذا رمضان. درت هنا العود تاع القرفه، انا درت 3 مغارف تاع سكر وزدت 3.5. همينه يليق ما نقعدوش غير راقدين، يليق وحده تنوض تنشط. الصلاة ما تنساهاش تاني في وقتها، مادام تصلي في الصلاة في وقتها عندك اجر، ماشي ندوها غير رقاد في دار رمضان. درت هنا نص مغرف تاع دهان، كاس معمر تاع ما ونص، كاس ونص، ونخلوهم يطيبوا في خاطرهم. نقصوا الغاز ونخلوهم يطيبوا. ناخذ هنا قشرة الحبة تاع التفاحة، هي درت غير حبه، خاطر التفاح راه غالي على حساب المسكين. ودرت نجمه الارض. هنا غادي ندير البرقوق، درته وحده خاطر يطلق الكحوليه، يكون خلطه مع المشمش يولي داك ال bouillon كحل. 3 مغارف تاع السكر، ما نكثروش السكر. ونزيد هنايا نص مغرف تاع دهان، وعود تاع القرفه، كيس ونص تاع ما، وزيت النص، ما نكثروش بزاف ونخليهم يطيبوا. هنا نولي ça y est bouillon راه طايب معايا هنا تاع المشمش، ça y est ها هو جد. وثاني هنا نقلع ديك الحبة تاع التفاح. هنا الديكور اللي بغيتي ديريه اختي ديريه على حساب عينك، هي حاجة اللي عجبتك ديريها. ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم، خفيفة ظريف. وما تنسوش ديروا لي like تدعموني في القناة، وصحة فطوركم.